وفي لبنان عبارة البلطجة المقتبسة من الثورة المصرية والتشبيح المقتبسة من الثورة السورية انتقلتا إلى مجلس النواب. هذا المجلس شهد اليوم مشادة كلامية بين نواب من الحزب الاشتراكي ونواب آخرين من تكتل التغيير والإصلاح، لكن دون أن تتطور إلى الاشتباك بالأيدي. ما رح نسمح هيك. لحظة بتريد، خلوني اسمع أنا. في كرامات. إذا بتريدوا كيف مين بيسمح مين ما بيسمح؟ احترموا أنتم الكرامات أولا. احترم أنت الكرامات. لا أنت بتحترم. احترم الكرامات. يا شباب. يا إبراهيم بكفي. لا لا مش يا إبراهيم تشبيح وبلطجة يا شباب. كل الوقت عم تشبحوا وتبلطجوا. يا خيي مروان، يا خيي مروان، اسمعني أنا، اسمعني أنا مروان. مروان أنت اللي غلطت وأنت اللي بلشت. وقف مروان، وقفوا. ما بدي روق أكرم، مبروك أنا، لا مبروك. أنا ما بتقلي أنت بروق، ما تقلي روق. كل الناس بتعرف مستر حمادي من هو. لا لا. كل الناس بتعرف مستر حمادي من هو. يا عيب الشوم. عفاكم عفاكم. مهنيكم والله مهنيكم يا مروان. دولة الرئيس عضو مكتب مجلس وجاي حكي. دولة الرئيس شو التسويات؟ إذا بتريدوا كل واحد محله خلاص. عود يا ابراهيم، عود. حق ابراهيم. عود عود خلاص. تسمح لي بالنظام دول، تسمح لي بالنظام. لا لا بديش اسمع. مالو عليها بالحكي هذا. لا لا في شغله ضروريه. دولة الرئيس حق ابراهيم. اسمح لي شوي. اسمح لك كثير انا. ما جايك الحكي فيش خلقك فيه ومش فيي، مالي عليه انا دولة الرئيس. اذا بدي اترك لي اياها هلا، اترك لي اياها، اترك لي شوي بعدين.